سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. ان شاء الله وليداتكم خدموا في الاختبارات وتكون نتائج يا رب موفقة للجميع. كما راكم على بالكم رمضان على الابواب. وال nettoyage راهو داير فينا حاله، نطلعوا شوية l'énergie بهاد ال plat اللي معمر بناكم، معمر ب les calories او السعرات الحرارية. Alors انا راح ندير لكم الرفيس، ما باليش كل واحد كيفاش يعيط له، كاين يعيط له الرفيس الزيراوي، كاين اللي يعيط له الرفيس النايلي، كاين اللي يعيط له بوصلوع، كل واحد كيفاش يعيط له. انا j'adore هاد ال plat traditionnel. انا استعملته بفارينه القمح الكامل، mais حنا d'habitude نستعملوه بالسميد normal. درت هنا 3 كيلات تاع سميد وكيلة غير ربع تاع الزبدة، bien sûr مع مغرفه تاع الملح. ندخل كيما راكم تشاهدوا ولا نبسس مليح سميد تاعي حتى يتشرب كامل هذيك ليدام كيما يقولوا. من بعد نبدا نلم فيه بالماء ونتحصل على كويرات باش ندير كما يقولوا فطيره. يجي هو شوية مبسس الفطير هذايا، يجي مبسس باش كي تجي تفتيه هكذاك des morceaux صغار يتفتت لك facilement. التبساس هذايا راح يعطي له بنه هايلة، خاطر كان ما تبسيهش يجي ناشف، كي تجي تفتيه من بعد يجي ناشف. هذه هي. نخدم زوج كويرات. انا ال quantité اللي استعملتها استعملت à peu près واحد 600 غرام. خبزه واحدة درتها للرفيس وخبزه خليتها هكذاك، خفت puisque c'est la première fois نديرو للاولاد، خفت ما ياكلوهوليش. انا d'habitude ديما اللي ديرو ربي يحفظها، mais قلت لكم هذه المرة donc درت voilà زوج خبزات، خبزه نستعملها للرفيس وخبزه راح نخليها هكذاك. وكم راهم بسس باش ما يتفتتلكش كي تجي ترفديه، حليتو فوق papier cuisson، و sinon تخدميه مرصوات صغار كيما تاع البراج. En attendant اللي راكي تخدمي راكي درتي الطاجين تاعك فوق النار يسخن. Voilà انا درتو قبل رمضان على ال nettoyage، نطلعو به شوية l'énergie. على بالي نسحق كاع راهم حاصلين مع ال nettoyage، ربي يعيننا ويعينكم. Voilà وما تنساوش قدره توجدوها تاع الماء تسخن اللي راح تفوريه فيها، كي على بالك بلي يتفور اللي مالفين يجربوه bien sûr. هنايا قلت لكم درتو papier cuisson باش نقلبو facilement، ومن بعدك غير ما يطيب نقعد بالمهرز هكذايا نفتت فيه، و comme هو راه مبسس راح يتحلي ولا يتفتت لي facilement، ما راحش يعذبني. بلا généralement حنا كنا نديروه يما enfin maman قالت لي بكري كنا نديروه بالسميد القمح الكامل، mais هادو حنايا من نشفى لروحنا نديروه هكذا de temps en temps بالسميد normal. على بالكم باللي السميد القمح الكامل يشرب ويجي شوية ناشف، donc راكو تحسوا. انا درتو بالقمح الكامل، نتوما ما ديروهش الا ما عندكمش، ماشي لازم. انا دي ال période راني في حمية غذائية، donc تلقاوني كي نحب نسخف على حاجة ماذا بيا نديرها صحية 100%. اصلا الرسول عليه الصلاة والسلام كان اكلو تمر والبن وكسره. Voilà هنايا راح نفورو وراح نكون وجدت التمر ديالي، التمر ولا الغرس plutôt اللي راح يكون منقي. انا التمر كي نقية عفوا انا التمر قلت لكم ولا الغرس كي نقية toujours نخدمو حرابش كبار ونغلفهم ونخبيهم في ال congélateur، كي نسحق نجبدهم. هنا استعملت deux mesures تاع الكسرة بعد ما فتتها bien sûr مع mesure تاع الغرس. معناتها الا استعملتي 500 غرام ولا 500 غرام تاع الكسرة المفتته تستعملي معها 250 غرام تاع الغرس. خلطهم بهذه الطريقة مع الاول لانه راهو الوسمو راهو سخون، ومن بعد نقعد نخلط فيه بيدي حتى يدخل كامل chaque حبه تاع. تاع كسره تدخل تداخل مع الغرس ديالي، ونكون ذوبت الزبدة. انا ننصحكم ديروه بالزبده الحرة، البنه حاجة واحدة اخرى بالزبده الحرة. قلت لكم بالزبده الحرة بنتو حاجة واحدة اخرى. انا c'est la première fois نديرو، généralement كنت توجده لنا ام الوالدة ربي يحفظها ويطول عمرها يا رب، ويرحم امهات المسلمين كامل يا رب العالمين. هنايا قلت لكم الزبدة تقعدي تزيدي وعينك يا ميزانك. انا هذه la quantité خدات لي 100 غرام، وانت هي ميزانك يا ميزانك، تقدري تزيدي تقدري تنقصي. هو يحب الزبدة باش يبان le goût مليح تاع هذا الرفيس. دوك نوري لكم هكذا في حفنة كيفاش جا هكا de près هكذايا، وراح تقدميه غير مع اللبن ماشي مع autre chose. De préférence كي تكوني راح تاكليه bien sûr تفوريه ما يتكلش بارد هو، sinon الا وجدتيه من قبل ولا لازم يتفور. انا زينته مع شوية زبيب وشوية جوز، ماشي لازم، اختياري. بنتو كانت بنه هايلة، شاهدكم في الجنة. Voilà، ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتخلوا لي رايكم في التعليقات اللي مالفين يجربوا، يقولوا لي est-ce que هذه الطريقة اللي مالفين ديروها ولا كاين astuce واحدة اخرى ديروها. Sinon اللي شاهد قناتي لاول مرة نتمنىكم تتفاعلوا ب like وتعليق، والمتتبعين ومتتبعاتي الكرام اللي دائما يخلوا لي البصمة تاعهم في القناة، يعطيكم الصحة وربي يخليكم. ما تنساوش التعليق وال like. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.